السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أحلى متابعين، نتمنى تكونوا بأحسن الأحوال وبصحة وعافية إن شاء الله. اليوم نبداو إن شاء الله التزيين ديال هذا الكيك هذا اللي هو عبارة عن أعماق البحار بأشكال اللي هي بسيطة ومبسطة. نتمنى تتابعوا الفيديو حتى الأخير باش تعرفوا على الطريقة وفرجة ممتعة. على بركة الله، أول حاجة كنحتاجوا العجينة ديال الشكلاط تكون باللون أبيض، كيف ما يمكن لكم تستعملوا أي لون على حسب الذوق ديالكم. كناخدها وكنسرحها شوية، الشكل ديالها كتكون دائرية والسمك كيكون متوسط. كناخد الجانب فقط وكنقطعوا المثلثات بهذا الشكل هذا، ومن بعد هذوك الجوانب ديال المثلث كنحاول نقطعهم الآن، وكل جانب كنحاول نقطعوا المثلث. وبالنسبة للباقي بهذا الشكل هذا كناخد غير العبار فقط وكنقطع. ما تجيوش وتقطعوا في الأول باش تجيكم النجمة مقادة بهذا الشكل هذا. كنحصلوا على نجمه، راه الفيديو الصراحه موضح. كنحاول نمدد هذوك الجوانب. كيف ما كتعرفوا النجمه ديال البحر كتكون شويه الرؤوس ديالها خارجه بهذا الشكل هذا. كنقادهم ومن بعد كناخذ هذاك البيك او الاقلام اللي راها متوفره في الاسواق الصراحه، وكنستعملوها في اشياء عده باثمنه مناسبه. كناخدها وكنضغط غير في الجوانب فقط، وكناخد القليل من العجينه البيضاء وكنحاول نشكلها الكويرات تكون صغيره. بالنسبه لهذوك الكويرات اللي غنشكلو كنوضعوهم في الوسط، وكناخد هذاك البيك وكنحاول نضغط عليهم باش كيعطيوني الشكل بحال اللي راها محفره. وكنبقى مستمره حتى كنكمل الحبه ديالي. كنعتذر الصراحه كان التصوير شويه الاضاءه فيه قليله، لان كان هذا اول فيديو ليا كنصوره. صراحة كيجيو رائعين وبحال اللي راهم مشكلين بقالب ديال السيليكون. كنبقى مستمره حتى كنكمل الحبه ديالي وكتجيني بهذا الشكل هذا. الشكل النهائي ديالهم صراحه كيجيو رائعين. ودابا مبقى ليا الا نخليهم ينشفوا باش كيساعدونا في التزيين. دابا ان شاء الله غننتقلوا باش نشكلوا الكوكياج. كناخذوا القليل من العجين باللون احمر واللون ابيض، كنحاول ندمجهم مزيان. كيف ما يمكن لكم تستعملوا اي لون في هذا الكوكياج هذا. وكنقطع العجين ديالي الكويرات يكونوا شويه صغار ما يكونوش كبار. كناخذ القليل من النشا، وكناخذ هاد المعلقات هادو اللي كناخذوا بهم العبار، وكنضغط شويه على العجين بهذا الشكل هذا باش كتعطيني هذيك التقويره من الداخل، ما كتجينيش سطح مستوي. وكنحاول نضغط عليها بهذا الشكل هذا حتى كتبدا تشكل ليا. ومن بعد كناخذ الراس ديالها اللي كيكون جهه الراس ديال المعلقه او اليد المعلقه عفوا، وكنضغط عليه بهذا الشكل هذا باش كيعطيني الشكل ديال الكوكياج. كناخذ السكين وكنحاول نقاد الجوانب باش كيجيني الشكل ديالها مقاد.
كنعاود نعتذر منكم لانني كنت كنصور صراحة شوية كان ارتباك. كناخد الموس وكنبدا نوضع خطوط بهذا الشكل هادو، غير من الفوق فقط، ما كنحاولوش اننا نضغطوه حتى الاسفل باش ما كتقطعش لينا العجينه ديال الشكلاط. بالنسبه للتشكيل ديال هاد العجين الشكلاط كيف ما يمكن لكم تشكلوها حتى بالعجين ديال السكر، كيبقى على حسب الذوق ديالكم وعلى حسب الجيب. وبالنسبه لهاد العجين ديال الشكلاط نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. كيجيونا بهذا الشكل هذا، وكنحاول نزولها بالسكين غير بشويه وكترفع معكم، ما كتلقاوش الصراحه معها صعوبه. ولا بانت لكم شي بلاصه ما مقاداش، هذا هو الغرض ديالنا من هذيك المعلقه، اننا تعطينا الشكل من الداخل خاوي. وكنوضعهم بهذا الشكل هذا حتى كنكمل الكميات اللي عندي او الاشكال اللي عندي باش كينشفوا وكيزيدوا يساعدونا في الخدمه. ان شاء الله هننتقلوا باش نشكلوا الحلزون ديال البحر. صراحه الشكل ديالو ساهل، كناخذوا العجينه بلون برتقالي وكنحاول نشكلها بهذا الشكل هذا، يكون السمك ديالها رقيق وغادي وكيغلظ. كناخذ كيغدون وكنحاول نلويه على العجين بهذا الشكل هذا، ودائما هذاك المكان اللي كيكون غليظ هو اللي كنخليوه في اخر ديال الحلزون بهذا الشكل هذا او الكيغدون. ومن بعد كنحاول نضغط عليه باش كيتثبت ليا وكيعطيني الراس ديالو. كناخذ هاد الاداه هذه راه متواجده صراحه وبثمن مناسب، كنحاول نضغط عليها باش كتثبت وكتجيني حتى الشكل ديالها زوين وكتعطيني هذاك الداخل خاوي. الا بان لكم شي بلاصه ما مقاداش حاولوا تقادوها. وهذا هو الشكل اللي حصلنا عليه. بالنسبه للطحالب البحر او لي زالك، كناخذ العجينه باللون الاخضر وكنحاول نسرحها بهذا الشكل هذا. ودائما يمكن لكم تستعملوا سكر كلاصي او تستعملوا نشا باش ما تلصقش لكم العجين. السمك ديالها يكون شويه رقيق ماشي بزاف. والصراحه التشكيل هذا فهو كيبقى عشوائي. كناخذ جراره وكنبدا نقطعها تقريبا المثلثات بهذا الشكل هذا. ما تحاولوش انكم تعرضوها بزاف، غير شويه. يمكن لكم هاد التزيين هذا توجدوه بليله قبل باش كيجيكم في الفينال كيجيكم ساهل وما كياخذش معكم وقت. وبالنسبه لهاد الاشكال هذه كل ما كتشد راسها شويه كتزيد تساعدكم في التزيين. كنحيد الجوانب ودائما كنحطهم في علبه بلاستيكيه باش كتعطينا الضوء وكتزيد تساعدنا، لان الا بقات خارج كيضربها الهواء وما كتعطيكمش الضوء صافي كتقطع. وكنبدا نشكل الورقات بهذا الشكل هذا، غير كنلويهم. ومن الاحسن ديروهم شويه صغار كبار، يعني ما يكونش عبار واحد. وكنلويوهم بهذا الشكل هذا. وحتى اللويه تكون شويه مخالفه. كاين اللي كتلويه حتى الفوق، كاين اللي كتخليه واحد شويه ما ملويش من الفوق. راه الفيديو موضح. وكنبقى مستمره حتى كنكمل الكميه اللي عندي.
العجين ديال الشكلاط الا بان لكم شويه قصاح وما بغاش يعطيكم الطوع، خصوصا هاد الحاله هادي كتصادفوها في الجو باش كيكون بارد، كناخد القليل من الماء وكنوضعو في طنجره وكنوضع الكسكاس وكنخليه بضع دقائق. بهاد الطريقه هادي مره مره كنقلبو، كيبان ليا شويه دخلاتو السخونيه وكنخرجو، ما نخليوش يذوب تماما، غير شويه فقط. كيف ما يمكن لكم تدخلوه الميكرووند حتى هو بنفس الطريقه. الشكل الاخر كنحتاجو العجين بالشكلاط باللون اصفر، وكنحاول نمددها بهذا الشكل هذا. البودان يكون رقيق بزاف، ودائما كنستعن بهاد الاداه هذه. علاش؟ باش ما كيبقاش الاصبع ديالي او الاصابع ديالي متراسين، وحتى العبار كيجيني مقاد. صراحه كتسهل معكم العمليه. كيف ما يمكن لكم تستغناو عليها الا ما كانش متوفره، وكنبقى مستمره حتى كنحصل على العبار اللي بغيت، ما يكونش رقيق وما يكونش غليظ. كنحيد هذوك الجوانب في الاول وكنقطع العجين ديالي الطريفات تقريبا بحال هذا الشكل هذا. نحاول نقطعهم عبر واحد. بالنسبه لهذا الشكل هذا تقريبا كيجي بحال الشكل ديال النباتات، راه كيكون متواجد في اعماق البحار. كناخذ جوج طريفات وكنحاول نضغط عليهم نمررهم بهذا الشكل هذا، وكنلف عليه الثاني وكنضغط، وتكون حتى هي عشوائيه، ما يكونوش مقادين نفس العبار، يعني وحده كتكون طالعه وحده هابطه. فالصراحه علاش ما نزلتش هذا الفيديو هذا فيه اخطاء كثيره من ناحيه التصوير ومن ناحيه الاضاءه، فلهذا كنت ما بغيتش ننزله. وفي الاخير قلت علاش ما نتشاركوش معكم، خصوصا باش عجبتكم الصوره باش حطيتها لكم. كنشكلو بهذا الشكل هذا، ولا بالكم شويه كبير حاولوا تنقصوا منه. نعاود معكم وحده اخرى. دائما الاولى كنطويها على جوج، والثانيه كنطويها عليهم بهذا الشكل هذا. كيعطوني شعب مرجانيه لما اعتقد التسميه ديالهم. كناخذ هذا البيك هذا اللي كيكون فيه هذيك الدائره كره من الفوق، كتكون فيه كويره صغيره، هو اللي كنضغط عليه في الوسط باش كيعطيني دوك الثقوب. وكنبقى مستمره حتى كنكمل الكميه اللي عندي. ودائما العجين اللي كيبقى عندنا كنديروه في علبه باش ما كيضربوش لينا البرد، وكيساعدنا في الخدمه. التشكيل ديال هاد الصخور هذه كنحتاجو العجين باللون رمادي.
صخور كنشكلها بهذا الشكل هذا. كيف ما يمكن لكم تشكلوها شويه بيضاويه او دائريه على حسب اللي بغيتو. كناخذ هذا البيك هذا وكنحاول نضغط عليه بهذا الشكل هذا، كيعطيني ثقوب وكيزيد يقاد ليا السطح ديال الصخره. كناخذ هاد البيك هذا اللي كيكون الراس ديالو رقيق وكنحاول نضغط عليه، كنوضع ثقوب فقط، ثقوب غير سطحيه ما كنتعمقش فيهم. كنبقى نتكهم بهذا الشكل هذا حتى كنكمل الصخره كلها. ومن بعد كناخذ كويرات من عجين رمادي نفسه، كيكونوا باشكال صغيره، وكنحاول نثبتها في داك المكان ديال الحفره اللي استعملنا في الاول. ومن بعد كنضغط عليهم، كنبقى مستمره حتى كنكمل الصخره ديالي كامله. علاش انا سبق لي ذكرت لكم انكم ضروري توجدوا هذا الشيء ليله قبل، فالصراحه كياخذ معكم شويه الوقت. بالنسبه لهذا الفيديو هذا فيكون تقريبا لجزئين باش ما يجيكمش طويل، لان فيه اشكال كثيره. حاولت انني نختصر ولكن ما لقيتش اكثر من هذا. كيف ما شاهدتوا كل ما كنلقى شي دائره كنحاول نضغط عليها بكويره. كيف ما يمكن لكم تخليو بعض الثقوب ما فيهاش داك الكويرات اللي درنا، كيجيو لنا بهذا الشكل هذا. صراحه كيجيو رائعين. بقالنا الا نختموا الفيديو حتى الفيديو الجاي ان شاء الله التتمه ديال هذا الكيك هذا. دمتم في رعايه الله، الى فيديو وصفه قادمه بحول الله.